بزاف، لان هذا التكريم ماشي التكريم ديال غير مجدولي الفنانة ولكن مجدولي المراة المغربية. فرحت انني تلاقيت اسماء وازنه من السيدات اللي كيخدموا البلاد، هذا الشيء اللي فرحني اكثر بزاف. مجدولين، شنو تقولي للمراة المغربية اليوم؟ تنقول لها خصها تطلق راسها من القيود، وحاجه très importante الا بغات المراة المغربية باش تحرر نفسها. فاش المراة المغربية تتولد الولد وتتولد البنت خاصها تعامل الولد بحال البنت، حيت الا مشات قالت له انت راجل هو غيعكز، غيقول انا déjà راه شي حاجة، والبنت غتعقدها. خاصها la maman هي اللي تحل هذا المشكل. بخصوص يعني واش كاين شي حاجة في رمضان؟ انا صورت المسلسل ديال ياسين فنان، ما عرفتش واش يديروه في رمضان ولا لا. voilà. بالنسبة لك يعني نقدروا نقولوا من هنا يعني من وراء رمضان غادي يكون شي فيلم سينمائي؟ كاين دابا الفيلم السينمائي دادوس اللي ناجح في les salles، وكاين فيلم واحد اخر غيخرج ان شاء الله ديال جيهان بحار مع عزيز داداس. يعني شنو نقدروا نقولوا الدور ديالك عاوتاني شنو غيكون؟ لا لا، هذاك بلاتي، هذاك بوحدو. انا وعزيز داداس غتشوفونا في هذه المرة في دور مختلف على الادوار اللي مولفين كنديرو. شكرا. ما تنسوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم الجديد من فيديوهات المغربي اليوم.